السلام عليكم. اليوم جيت نشارك معكم واحد الوصفة اللي هي فعالة ومضمونة 100% لعلاج الكحة والسعال. كتعطي واحد النتيجة رائعة. نبداو دابا في المقادير. هي عبارة عن كأس من ياغورت طبيعي، يعني بدون سكر. كنحتاجو ايضا السن ديال الثومه وملعقه ديال العسل الطبيعي. كناخدو السن ديال الثوم وكنحكوه في حكاكه رقيقه حتى كنحصلوا على هذه النتيجه هذه. كنضيفوا الخليط ديال ديالنا، وكنزيدوا عليه ملعقه ديال العسل الطبيعي، وكنمزجوا الخليط جيدا. بعد ما كنمزجوا الخليط وكنحصلوا على هذه النتيجه، قبل ما نعسو مباشره كناخذوا هاد الوصفه ديالنا وكندخلوا في الفراش وكنعسو. ما يمكنش انك تاخذها وتشرب موراها الماء ولا شي حاجه، لا، تاخذها وعادي تنعس. ونتمنى الشفاء